السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة يوميات أم أنس. الفيديو ديال اليوم غادي نخرجوا من المطبخ، غندير بكم حد دويره في مدينة القنيطرة. مرحبا بكم عندنا في مدينة القنيطرة. غندير بكم حد الدويره فيها، تشوفوا الشوارع تاع مدينة القنيطرة لفة سريعة، ومن تما غادي نديكم centre marché central، يعني السوق المركزي ديال السمك. اللي بغى ياكل الحوت من الاحسن يمشي لهاد ال marché لانه الحوت فيه جديد. ودابا نوريه لكم، دابا نصوروا لكم من الداخل. بقاو معايا دابا، حنا شادين الطريق باش نمشيو ليه. تقريبا دابا حنايا كنتواجدوا في ال centre ديال المدينة، وسط المدينة. بقاو معايا تشوفوا الشوارع تاع مدينة قنيطره. هنا قربنا السوق المركزي للسمك، ما بقى لي والو، فات الشارع نيت على طول. غادي نلقاو على يدينا اليسرى، وهذا اللي على يدينا اليسرى هذا اللي بال orange اللي فيه شريجمات بالزرق. راه كاين مكان موقف السيارات، راه كاين حداه ملاصق معاه، هو هذا اللي كتشوفوا ليه، حنا داخلين ليه. تبارك الله الا جيتو في ال week-end راه غادي تلقاو عامر. هنا كنا دخلنا لهذا السوق المركزي للسمك. هادو البلاصة اللي جلسنا فيها عندهم السمك كيبيعوه هما وكيشويو. الا بغيتي انت تمشي تقداه راه كاين، بغيتي تقداه وتجي عنده يشويه لك، يعني بلا ما تقدى من عنده هو. تقدر تكتفي غير بهاد السلطات اللي كتواجد، وتطلب اي حاجة بغيتيها بحال الفريت، بحال الخبز، بحال هادشي مناضه، هادشي كيكون عنده، يعني او المشروبات الغازية. انا كنوريكم دابا شنو اللي كيتواجد، السمك اللي كيتواجد عنده اللي كيبيعو هو. من بعد غنوريكم هنا ندوركم واحد الدويره سريعة في سوق السمك. شو تبارك الله راه عامر، لحقاش اليوم الحد، يعني الناس في عطله. هنا هذه الخضرة، من بعد كاينه بلاصة خاصة كيبيعوا فيها السمك. ها تبارك الله كاينه انواع كثيرة، تاخذ علاش قديتي. حنا كما درنا حنا تقدينا السمك من عندهم، يعني ما خديناش من عدد الناس اللي غاديين جالسين عندهم المطعم اللي غناكلو فيه. تقدينا الحوت اللي بغينا وغادي نعطيو ليه، غادي يشويه لينا. ومن بعد غادي يحط معاه بعض السلطات والفريت والخبز. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم وتقدروا تكونوا استفدتوا منه شي حاجة. واخا راه التصوير في الاماكن العامة ديما كنقول راه صعيب بزاف باش تصور، واحد كيتحرج وكتخاف الواحد اللي يقول لك لا ما تصورنيش. لاني انا حتى خديت الاذن من صاحب المطعم. هنا كان حطوا لينا السمك اللي كنا خديناه، غير شويناه، ما بغيناش القليل لان القليل صعيب. خدينا سمك السردين والسمك الابيض انواع اخرى والكروفات. وخدينا بعض السلطات بحال زعلوك، la sauce tomate، الفريت، وكاينه تكتوكه، كاين عده سلطات. ممكن تاخذ انواع اخرى متواجدة عندهم، شو كل واحد وفاش كيرغب. من بعد خرجنا واحد الكافيه، شربنا، اللي خدا كاس ديال اتاي، اللي خدا قهوة كحلة بالنسبة للرجال، الوليدات الصغار العصير، الكاطو. دوزنا عشية زوينة انا واختي الله يخليها ليا. انا ما عنديش صحاباتي في مدينة قنيطره، وانما عندي اختي في مدينة الرباط، كتجي عندي بحال هكا في ال week-end ولا تكون عندها اجازه ولا شي حاجة، ندوزو الوقت انا وياها، كنخرجوا كنفوجوا كنضحكوا شوية. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساوناش الاشتراك في القناة والضغط على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد. ما تنساونيش ب les commentaires الله يخليكم. كنتمنى مدينة القنيطره تعجبكم، وإلا جيتو مدينة القنيطره بغيتو تاكلوا من الاحسن تجيو لهاد السوق المركزي للسمك. نتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو شي حاجة. نخليكم حنكملوا واحد الدويره في مدينة القنيطره، وانا غادا نخليكم مع الفيديو حتى نهاية الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.